دلوقتي نكمل دراسة موضوع الكلاتشز، وعرفنا الفرق بين الكابلينج والكلاتش. الكابلينج ده عبارة عن connection بين driving و driven. لو الدرايفنج member is on لازم الكابلينج ينقل للدريفن member. لو وقفت الدرايفنج لازم الدريفن يقف. بالنسبة للكلاتش ممكن الدريفن member يبقى on أو off بحسب ما أنا عايز، رغم إن الدرايفنج ممبر is on. يعني تقدر توقف الدريفن ممبر وتخلي الدرايفنج شغال. هو ده الكلاتش. شفنا قبل كده البليت كلاتش أو السنجل بليت كلاتش. ده مالتي بليت كلاتش، يعني في أكتر من بليت. زي ما أنا شايف هنا أدي 1 بليت، أدي 2 بليتس، والدريفن ممبر برضو عليه كام؟ 2 بليتس. ادي الدرايفنج وادي الدريفن. يبقى اول ما ابص لاي كلاتش اول حاجه ادور عليها هو فين الدرايفنج ممبر. تاني حاجه ادور عليها فين الدريفن ممبر او الريسيفر. تالت حاجه ادور عليها هي الكلاتشنج element. ازاي الكلاتش ده بيعمل كلاتشنج. فهنا الاجابه ازاي الكلاتش ده بيعمل عمليه الكلاتشنج عن طريق بليتس اهي. والبليتس دي عددها مش واحد، ده أكتر من واحد، ممكن 2 3 4 and so on. وهنا دي كلها plane surfaces. في حاجة اسمها الانر بليتس اهي اللي راكبة مع الدريفن ممبر اهي واهي. وفي درايفنج بليتس اللي راكبة مع الموتور سايد اللي هي دي واللي هي دي. وطبعا عشان الكلاتش ده يعمل موضوع الانجيجمنت لازم البليتس دي يبقى فيه بريسنج فورس. الفورس ده جاي منين هندرسه بعد كده. يضغط البليتس دي على بعض، يعني البليت فيه فورس كده اهي وفي فورس كده. البليتس دي تقرب من بعض يبتدي الفريكشن تتنقل من البليت ده للبليت ده ومن ده لده ومن ده لده and so on. يعني الفريكشن في النهاية اللي اتنقل، التورك اللي اتنقل عن طريق الفريكشن هيوصل لمين؟ هيوصل للدريفن ممبر ويروح للدريفن شافت ويوصل للحاجة اللي انت عايز تشغلها. يبقى هنا عندي أكتر من 1 بليت وكلهم perpendicular على الشافت. ده منظر ليه برضو مالتي بليت كلاتش. أول حاجة قلنا ندور عليها هي الدرايفنج شافت أو الدرايفنج سايد. تاني حاجة ندور عليها هي الدريفن ممبر أو الدريفن شافت. وطبعا باين هنا ادي شافت، ادي الدرايفنج شافت وادي الدريفن شافت، مفيش بينهم أي كونتاكت. بعد كده في الديسكس، ديسكس الزرقاء دي هي مع الدرايفنج، راكبة مع الدرايفنج. والديسكس اللي بالأحمر دي هي اللي راكبة مع الدريفن سايد. وبيتنقل التورك من الأوتسايد ديسكس للإنسايد ديسكس اللي هي راكبة اللي هي الحمرا دي. وفي النهاية يتنقل عن طريق الفيذر إلى الحاجة اللي انت عايز تشغلها. طيب ازاي بيحصل التورك ترانسميشن في البليت كلاتشز؟ معادلة يمكن شفتوها قبل كده. عندي التورك عبارة عن اكسيال فورس في راديوس، ودي معادلة سهلة خالص. التورك عبارة عن الفورس العمودي اللي هو الاكسيال فورس اللي هو في اتجاه الشافت في المين راديوس، وبعد كده بضرب في coefficient of friction وأضرب في number of contact surfaces. يبقى التورك عبارة عن معامل احتكاك ميو axial force mean radius و number of surfaces. A clutch is basically a friction material, sort of like a brake pad that transfers the power between the motor and the transmission, which ultimately goes to the wheels. You have a
flywheel on the end of the motor at the end of the crankshaft, which is in the bell housing of the transmission, and you have a clutch disc that bolts up to the flywheel. Then you have your pressure plate that holds the disc in place. So now you have the flywheel that's bolted up to the motor that's constantly spinning. Then you have the pressure plate that bolts up to the flywheel that holds the disc in place. And the disc is splined. The spline's right here in the middle of the disc that'll go onto the input shaft of the transmission. So the clutch spins freely in the middle, and every time you let in and out of the clutch pedal, the pressure plate moves back and forth to engage the disc to the flywheel. Friction eventually will stop the disc from turning, and the pressure plate will transfer the power from the flywheel to the splined input shaft through the transmission, which ultimately hits the ground. So as you can see, the flywheel gets bolted onto the crankshaft with bolts, and it is stationary with the crankshaft now. Take the clutch disc, and you stick the alignment tool through the center of the clutch disc and in through the center of the crankshaft. Then you line up the pressure plate onto the dowel pins. You can go ahead and start putting your bolts in. That's the actual motor. This is the end of the crankshaft opposite the timing belt. This will be covered up by the bell housing of the transmission. So now we're in the hole. We need to line it up. And there we go. And that's basically an install of a clutch. طيب المعادلة اللي شفناها بتاعت التورك دي كان فيها حاجة اسمها ميو coefficient of friction. هنا عندي جدول ادي الماتيريال. طبعا اتكلم على coefficient of friction يبقى بتكلم على ماتيريال ومعاها contact بماتيريال اخر، يعني cast iron on cast iron or steel, pressed asbestos on cast iron or steel, and so on, bronze on cast iron, and so on. ده الاوبريتنج كونديشن لو كان دراي او ان اويل. في بعض الكلاتشز بنضطر نستخدم فيها الاويل، ودي هنبقى نتكلم عليها لما بيكون ميتال تو ميتال كونتاكت ومفيش فريكشن لاينر. هنا بيديني معامل الاحتكاك اهو coefficient of friction. هنا بيديني الاوبريتنج تمبريتشر اللي يشتغل عنده الكلاتش عشان ما يحصلش اوفر هيت، وهنا بيديني الماكسيمم بريشر اللي يتحمله الفريكشن بليت او اللي يتحمله الكونتاكت سيرفيس. الرسمة دي بتوريني البليت. ادي البليت اهي شايفينها، ليها outer radius او outer diameter و inner diameter، وكل ده هو كل ده هو السيرفيس الفريكشن سيرفيس. كل ده هو الفريكشن سيرفيس. هنا هو بياخد element عشان يدرس حسابات البريشر والوير. وهنا بنشوف في الرسمة اللي على الشمال ادي بليت اهي، ده سنجل ديسك او سنجل بليت، وادي البريشر. هنا معتبر ادي البريشر is uniform على السطوح، ومديني هنا ال W دي على فكرة هي الاكسيال فورس في المعادلة دي. المهم it's a force أو it is a thrust parallel to the shaft axis، ودي هي ال friction surface أو. هنا بدون الدخول في تفاصيل كتير، المعادلة دي اللي هي بتاعت التورك فيها F axial وفيها R mean. في عندنا two cases، حاجة اسمها ال UPD Uniform Pressure Distribution، حاجة اسمها Uniform Wear Distribution. ال Uniform Pressure Distribution يعني أنا بفترض ال pressure is assumed to be uniformly distributed over ال friction surface. يعني أدي friction surface أهو، يعني ال pressure عند النقطة دي هو ال pressure عند النقطة دي هو ال pressure عند النقطة دي، يعني pressure is uniformly distributed. بنعمل بعض الحسابات مفيش داعي للدخول فيها، إنما في النهاية بوصل لحاجة اسمها ال R mean. ال R mean دي أهي اللي هي هنا في المعادلة. طب قيمة R mean تبقى إيه؟ تبقى 2/3 R outer cubed minus R inner cubed
على R outer squared minus RI squared. يعني لو عايز أعرف قيمة ال RM. طيب لو أنا بشتغل ب Uniform Wear Distribution Case. يعني إيه Uniform Wear Distribution؟ يعني البليت دي اهي لما يحصل لها وير، طبعا الوير هنا في الاكسيال دايركشن اللي هو في الاتجاه ده اهو، الوير في الاتجاه ده اهو، يعني البليت دي بيحصل لها تآكل بعد شوية. النقطة دي تحصل لها تآكل، النقطة دي يحصل لها تآكل. فلما أقول يونيفورم وير يعني التآكل على السطح ده كده منتظم. فنتيجة لأن عندي لو افترضت Uniform Wear Distribution بنقدر نطلع ال RM، بتطلع هي الأرثماتيك مين، يعني الأوتر زائد الإنر على 2. يبقى آخد ال RM اللي تطلع من هنا وأعوض بيها في معادلة التورك. كويس؟ طيب إمتى أشتغل ب RM وإمتى RM Uniform Pressure أو RM Uniform Wear؟ دي بنقول لك عليها. وممكن الكلاتش يبقى actually وهو لسه جديد بيبقى Uniform Pressure Distribution، بعد فترة بيتحول إلى إن الوير هو اللي يبقى Uniform. هنا في بعض المعادلات البسيطة. الدي ام المين دايمتر هو متوسط التو دايمترز عشان سهولة الحسابات. البي اللي هو العرض بتاع الفريكشن لاينر ماتيريال، يعني المسافة دي، ده البي اللي هو دي اوتر ناقص دي انر مقسوم على 2. الاريا اللي بتتعرض للفريكشن او الاريا اللي بتنقل بالفريكشن هي باي في المين دايمتر في بي. بعد كده لو انا بشتغل ب 1 بليت كلاتش 1 بليت بناخد ريشيو دي ام على بي تقريبا from 8 to 10. لو كان مالتي بليت كلاتش بناخد دي ام على بي from 4 to 5. ودي قيم عشان تساعدني في حسابات الكلاتش، وهنشوف الكلام ده اكتر في تمارين. ده برضو مرة تاني بليت كلاتش، وهنا بنشوف البارتس بتاعتي الدرايفنج ويل دريفن، وهنا بنشوف البليتس اهي، ادي بليت هنا اهو وادي بليت هنا اهو. والكلاتش ده عشان يشتغل هنا عندي هنج اهي، فيكست هنج. طيب لو انا جبت الحركة في الاتجاه ده اهو اللي هو الاتجاه واحد، ايه اللي يحصل؟ الاتجاه واحد ده لو انا عملت كده النقطة دي ثابتة، النقطة دي فيكست، دي هتروح كده، يعني الكلاتش will be engaged، يعني السوستة بتتفرد. لو انا جبت في الدايركشن 2 كده اهو، الهاندل جت في الدايركشن 2، النقطة دي ثابتة، فالنقطة دي تروح كده، يعني تعمل compression للسبرينج ويبقى الكلاتش ريليست. يبقى كده 2 كلاتش disengaged، 1 الكلاتش engaged. دلوقتي هنشوف نوع تاني من الفريكشن كلاتشز. الجيومتري اتغير، يعني في البليت كلاتشز كانت السيرفسز كده وكده كانوا بارل، وكان ده الشافت اهو، كانت دي الشافت. هنا البليتس او الفريكشن سيرفيس بقي كونيكال، يعني ادي واحد وادي واحد، they are inclined بانجل معينة على الشافت. ادي الموتور وادي الريسيفر او الدريفن. وهنا زي ما احنا شايفين اول ما السبرينج دي تبقى ريليست، يعني اللينكس بتاعها بيكبر، السطح ده هيقترب من ده ويحصل انجيجمنت. لو انا عايز اعمل ديس انجيجمنت باجي للجزء 2 واخليه يمشي في هذا الاتجاه، يعني بعمل كومبريشن للسبرينج. لما اعمل كومبريشن للسبرينج يعني السطح ده اهو بيرجع بيرجع لورا. بص كده على الانيميشن دي،
أول ما الدراع ده بص لحركته ده واقف اهو، مرة تاني بنشوف الكونيكال كلاتش، والفرق بين البليت كلاتش والكونيكال كلاتش هو الاتجاه او الوضع بتاع الفريكشن سيرفيس. هنا اهو السيرفيسز ار inclined للشافت، فده يبقى كونيكال كلاتش. هنا بيوري لك حساباته، ادي الكونيكال فريكشن سيرفيس المعمول بالاسود ده، وهنا برضو بيحسب inner diameter و outer diameter، وادي الدرايفنج شافت وادي الدريفن شافت. Cone clutch. The cone clutch is an axially actuated clutch which is able to transmit a لاحظ relatively هنا high بتقسم torque for البليت its وبين size الكون. compared to a single plate clutch of the same size due to increased surface area. Cone clutch is usually now confined to very specialist transmissions like in racing, rallying, power boats, or in extreme off-road vehicles. Instead of mating two spinning ادي discs, the الكلاتش، cone clutch uses two conical surfaces to transmit torque by friction. Cone clutch assembly consists of a female cone, a male cone, a spring, and clutch control. The surface of a male cone is covered with friction material. This can be like a car brake lining made of asbestos. When something forces, the two halves of the cone are effectively locked together onto the shaft. The female cone is the clutch driving member, which is connected to the crankshaft. Male cone slides on splines of the clutch shaft. Cone clutch provides positive drive when the external face of the male conical member engages with the internal face of recessed female. طيب لو جينا نحسب التورك بالنسبة للكونيكال كلاتش، احنا فاكرين قبل كده استعملنا معادلة معادلة التورك، وكانت بتساوي التي، كانت بتساوي coefficient of friction مضروب في F axial مضروب في المين radius، وكنا بنضرب في حاجة اسمها N، وN دي كانت النمبر of plates. بالنسبة للكونيكال كلاتش ال N غير موجودة. ليه؟ لأن أنا عندي سطح واحد أهو، friction surface، واحد في الدرايفنج واحد في الدريفن. طيب المعادلة بتبقى شكلها إيه؟ لما بنعمل بعض الأناليسز الإف أكسل أهي اتجاهها، ده اتجاه الإف أكسل، ودي الإليمنتال إف أكسل، يبقى في فورس هنا perpendicular على السيرفيس أهو اللي اسمه دي بي، ونلاقي إن ساين سيتا تساوي الإف على الدي بي، يعني ساين
سيتا دي تساوي ايه؟ تساوي الدي اف اي او الاف اي مقسوم على البي. يعني اهي البي، يعني بمعنى تاني ان البي هتساوي اف اي على ساين سيتا اهي، اف اي على ساين سيتا، ويبقى كأن التورك ترانسميتد هيبقى ميو في البي في ار مين، يعني الاف اي على اف على ساين سيتا، يبقى الاف اي مقسومة على ساين على ساين سيتا، دي اقدر اقول عليها it's an effective force FE، يعني نفس معادلة التورك القديمة بس تشيل الاف اي وتحط بدلها اف اي على ساين سيتا. طبعا هنا الساين سيتا اقل من 1، فيبقى الاف اي على ساين سيتا دي اكبر من الاف اي، وبالتالي التورك transmitted by a conical clutch would be greater than a torque transmitted by plate clutch for the same conditions. ودي ميزة في الكونيكال clutch.